عليكم. اليوم راح اجرب العب اغرب خمس العاب قلدت ماينكرافت الجزء الثاني. طبعا اللي ما شاف المقطع السابق يروح ويشوف المقطع السابق من هاي يعني الحلقة الثانية من اغرب خمس العاب قلدت ماينكرافت، okay؟ فروح شوف المقطع ذاك لان جدا اسطوري وتعال هذا المقطع. بسم الله الرحمن الرحيم. اللعبة الاولى ويانا بمقطع اليوم اللي اسمها Mine Clone. تعرف شنو يعني Mine Clone؟ يعني Mine النسخه، او يعني النسخة الثانية من ماينكرافت. يعني ايش قلت لكم؟ okay، فهاي اول لعبه من الخمس الالعاب المقطع اليوم. بسم الله الرحمن الرحيم، نقول play game، نشوف هل اللعبة جيدة او لا، وراح نقيم كل لعبه ان شاء الله. ما انسى اقيم كل لعبه، اذا ما قيمتها راح اخليكم بالمونتاج تقييم للالعاب، واذا نسيت بالمونتاج. alright، بسم الله الرحمن الرحيم. رسبنت بمكان. damn، ليش اللعبة حتى هنا drop ات frame؟ ما نخلص من ال drop frame. لا، هو اللعبة سلسه بشكل جدا مقرف. damn، شنو طبعا ال graphics بيها اخرى من ماينكرافت. خاف graphics ماينكرافت حلو. لا والله، graphics ماينكرافت جميل بس مو مثل هسه. المهم ال sensitivity جدا عالي. هل اقدر اعدل ال invent؟ bro، انا ما كنت انا يصير slash بي slash. والله ما بي slash، ما اتوقع. damn، شنو هاللعبة؟ حرفيا علقت، ما ادري ليش، بدون اي سبب، ماكو اي سبب يخليها تعلق، بس علقت. I'm not getting it. باب اللعبة جد ما ادري ايش دست اصلا انا وعلقت اللعبة حرفيا. التحكم بيها جدا خايس. يمين، لا، التحكم بيها جدا سيء، جدا سيء. تعرف يعني شنو التحكم بيها جدا سيء؟ من أسوأ ما يكون. اللعبة اتوقع creative وما يصير يحولها survival، okay؟ فهاي النقطة تنحسب لها. تقييم اللعبة خلينا نشوف. حتى صوت ما بيها. what the hell is this؟ صدق اغرب خمسة. انا نسيت اصلا، والله نسيت عنوان المقطع. حرفيا لعبة creative، هي اللعبة من قاع لعبة موبايل، تقول والله لعبة موبايل انزلها تقليد الماينكرافت. شباب، انا دائما انسى اغير لون الاضاءة. هسه هيك احس احلى، ما ادري ليه. حتى هنا الان محترف. تعال، oh my، حرفيا الماي عبارة عن block، ما تقدر تنط، النط بي مستحيل. يعني هسه مثلا عندك طبعا ما تقدر لان هذا الماي عبارة عن بلوكات. I'm done شباب، ما اقدر العبها والله. بعد ما تلعب لعبه، ما تلعب، عبارة عن لعبه مو لعبه، okay؟ تقييم هاي اللعبة -0. هل اكو سالب؟ اذا اكو -0، -0، لان اللعبة جدا سيئه. انتقل على اللعبة الرابعه، let's go. اللعبة الرابعة اللي هي هيرو براين ضد وحوش المدرسه. what the hell is you talking about؟ لعبه تقريبا. Huh? No, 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 no. Huh? No, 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 no. Huh? Huh? What the fuck? What are you talking؟ يقتل الاغبياء الهيرو براين. المهم اللعبة جدا bro، oh my freaking shit bro، لعبة جدا جدا، انا صدق انا نسيت دائما انسى المقطع العنوان. bro، what the hell bro؟ حرفيا اللعبة جدا غريبة. لا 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 لا. المهم هزمتهم. لا لا، لازم اضربها هنا وتوقع. هاي اللعبة تقلد ماينكرافت، قاعد تشوفون شباب؟ لعبة جدا غريبة صراحة. واحد فوق. شوف، خلينا نحسبها قياسيا بالنسبة لقانون نيوتن للجاذبية. هنا طول بعرض في توقف. اي الزاوية 90، فالمفروض اضربها من هنا بحيث تجي هيج. لم تزبط؟ متأكدين؟ حسب قانون نيوتن مالتي صحيح شباب، فالنظرية مالتي تقول انه قوة الجذب، لا عدتها. المهم قانون الزاوية 60، الزاوية المائلة بالمحصورة بين، لا بس حلو، انا حسبتها بالزاوية المحصورة. هسه المفروض تجي بي feet، لا شوية، يعني هي يمين، مو مشكلة. الزاوية المحصورة بين الثيتا و بكتف، حلوين. هاي feet بي، لا لا لا، هاي مو feet، مو feet، مو feet. لا، قلت لكم bro. طبعا اني اخترعت النظرية الذرية لنيوتن، اينشتاين، اني اللي اخترعت المصباح. قاعد بمعلومات. انت سهلين يا رجاجيل، يلا بس سهلين as fuck bro. what are you talking about bro؟ والله اخذنا الواسع اللعباني. damn، TNT جوا، big zombie، نسيت اسمه، giant zombie، giant، giant zombie، TNT كلكم، يلا بقشعة. bro، شنو اللعبة ال easy bro؟ واللعبة الجد جميلة صراحة، والله عجبتني اللعبة. هاي اللعبة كانت وانا بالمركز الرابع، راح اقيمها 2 او لا 3، 4، 4 من 10، جيدة والله، لان ممكن العبها لو اني عنديها بالموبايل ووقت فراغ، والله العبها. okay، ننتقل على اللعبة الثالثة واللي ما هي قبل ما قبل الاخيرة. Let's go. Okay شباب، اللعبة القبل ما قبل الاخيرة او الثالثة اللي هي لعبة Slithercraft، okay، لعبة الدودة بس على شكل ماينكرافت. قلت لكم اغرب خمس العاب قلدت ماينكرافت، okay، فراح اسمي نفسي 7 M، يعني الاسطورة افضل من لمس الكرة. زومبي، احس اني زومبي. Okay، فراح نلعب لعبة الدودة على شكل ماينكرافت، ناكل diamond، المفروض ال diamond هو الاكثر شيء. Damn، والله ترى اللعبة جميلة، يعني بما انه هي تقلد ماينكرافت بس على شكل لعبة دودة. قال لا يدعمني اقفو، damn محترف. اوه، هاي تختلف عن الدوده. شوفوا، اي واحد كتله راسه ماخذ يمي هنا يلعب، اي واحد كتله اعلم عليه، اعلم عليه. تعال يمين لا يسار، هسه تعال اسوي لك يمين لا يسار. تعال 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 يا حبيبي، تعال تعال، وين رايح؟ سوبر ما اريد انهي المقطع اللي هنا. Respawn، تعال you big ass nose، تعال. علم علي. اوه، هذا هاي دوده لو جدار، هذا جدار كامل. هذا اذا قتلته حرفيا راح اصير اكبر واحد انا. شباب تخيلوا قتله، راح ابذل كل جهدي على مود اقتل. Bro، I promise you bro. زين TNT دول شلون يطلقوا عليه؟ زين هذا بصفي، راح اضحي بكل شيء على مود اقتلك. تخيلوا قتله، وخر مو نغلط. Oh my God شباب، صرت غني، صرت غني شباب، صرت غني. God damn، انا عبالي هذا loot. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم حبايبي؟ اللعبة الثانية واللي هي قبل الأخيرة، لعبة اسمها ماينكرافت، اسمها ماينكرافت Tower Defense. لازم نحمي ال tower من ماينكرافت، هاي فكرة مقطع اليوم. قصدي لا، هاي فكرة يعني لعبة مقطع island look. Okay، فلازم نحفر منها ونوصل لل tower، يعني احفر بشكل جدا طبيعي. هسه لقيت يعني لازم هسه لقيت هذا بيتي صار. شنو اللعبة الغريبة حرفيا والله، bruh شنو اللعبة حتى مملة. طبعا تقييم ذيك اللعبة نسيت اقيمها، والله صراحة جميلة، يعني كانت جميلة، يعني اقيمها فد 5، 5، لا مو 5، 5، قيمها فد 4، 4 حلوة، 4 حلوة، 4 من 10، جميلة جدا. لعبة صراحة كانت جميلة، مو جدا يعني جميلة. كب يا اخي، انا ظل انتظر صديقتي كنت صديق كذي اضرب. Oh my days، راح يوصلوا لي كاكتس. كاكتس الكم ما يشين ما يغرقون يعني، لا ما افتهم. لا طبولي طبولي، كل واحد من عندهم ياخذ من عنده ضربه لو شنو. يجون ال creepers، ال creepers. Shit bro، اللعبه ممله مو تفاعليه يعني، بس احطوا هاي بعد هم يتصرفون. شنو اذا خسرت حرفيا I'm done. Next wave، next wave، ما عندي يمين يسار. Next wave، جيب اللي بعده على السريع. صارت bro up. Okay شباب، خلونا ننتقل للعبه الاخيره احسن، لان حرفيا راح يصير شيء مو طبيعي. Okay شباب، اللعبه الاخيره ويانا المقطع اليوم هي لعبه ماينكرافت.io. Okay، فنسمي نفسنا 7 M كالعاده و play. هاي احلى لعبه اتوقع بيناتنا، ان شاء الله تطلع يعني احلى لعبه بيناتنا، يعني ال graphics فيها حلو مبين. لعبه المتاهه هاي bro، ما اشوف شيء، damn انا محشوم. هذا سياق bro، اتوقع اللعبه اونلاين بس جدا تعلق. شنو نلعب حرب البيض مثلا هنا؟ Wait، شنو هاللعبه الغريبه هاي؟ عارفين شنو ماينكرافت بس تعلق. كل هذا الخروف. Kill that boy، kill that boy nigga، kill that. خلينا نتحرك هناك، تعال هنا، تعال تعال تعال، تعال. بعدين ليش سكني بزونه؟ Damn انا شجره زين قاعد يكسر شجره بماينكرافت. والله crafting table اذا خليته حرفيا يعني يصير. صراحه اللعبه جميله، تدري هي افضل لعبه لحد هسه بيهن كل. والله اريد اسوي caving مثلا، ماكو caving، هو العالم مسطح. طب اللعبه what the hell is this؟ تعال تعال قبل شوي ما تخلينا، مو ما تخليني اكلك دمي. قرويين، هاي قريه زين، شلون اكو قرويين بدون قريه؟ ليش ما اقدر اعبر هذا السياج وانا بسجن؟ ايش بيك بابا؟ هاي witch، what the hell is this؟ نط. اوف اوف، I'm done شباب، I'm done. لهنا وصلت المقطع، هسه تحطوا like، تشتركون بالقناه، تفعلون زر التنبيهات، توصلكم كل مقطع جديد اسطوره من اسطوره 7. صراحه الالعاب كانت جميله، هاي راح اقيمها فد 2 من 10، لان جدا اللعبه هي جيده بس سيئه، جيده بس سيئه. شلون؟ I don't know bro، انت بعد رحمه منكم. Okay، اللعبه قبلها قيمتها، اذا ما قيمتها راح اقيمها 3. ما قمت اجيب بقي نيتش عليك، يلا كيس من عندي. Okay، حط like، اشترك بالقناه، وصلونا هذا المقطع اكبر عدد ممكن من اللايكات. Okay، مع السلامه. When I fit that bitch, I'ma make that booty jiggle, listen, kick back, bitch. She gon' run my Dragon Balls that I make one bitch. When it's back, she don't want it to the young nigga dick. Ay, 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 ay. She okay, my leg, she wanna take seven dick. Body to body, SMC, take a bitch, nigga. I don't want that because I got Money. Damn, son, where'd you find this?